السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا من جديد في قناة فنون الطبخ مع نوال. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نوريكم واحد الشكل ديال الصابلي اللي كيجي زوين وساهل. غنحتاجو فيه بطبيعة الحال الصابلي اللي سرحناه وقطعناه بهذه القطاعه الدائريه، طيبناه ومني طاب غادي نزوقوه. غنحتاجو فيه عجينه الشوكولاتة بالبيض وعجينه الشوكولاتة بال rose، الجلوكوز مع ال nappage مخلط باش نلصقو، اللوز concassé. غنحتاجو فيه هاد العقيق ديال الحلويات، غنحتاجو فيه هاد جوج مريشمات ديال الوردات، وغنحتاجو لهاد ال rouleau اللي فيه هاد الزواق هذا باش نزوقو la pâte au chocolat، وغنحتاجو مدلك باش نسرحو. نبداو على بركة الله. كنجيبو la pâte au chocolat البيضاء كنسرحوها، تكون شوية ماشي غليظة وماشي رقيقه. على هذا الشكل انا كنوريكم بطبيعة الحال غير في كمية بسيطة. على هذا الشكل كنجيبو هاد ال rouleau اللي فيه هاد les motifs ونطبعو بحال هكا على هذا الشكل. كنجيبو هاد المرشم هذا اللي فيه الجهة اللي فيها هاد الحديدة والجهة اللي ما فيهاش. بطبيعة الحال الجهة اللي ما فيهاش هي اللي قطعت بها الصابلي، وهاد الجهة اللي مقسومة هي اللي غنقطع بها la pâte chocolat. كنجيبو المرشم وكنقطعوه بحال هكا، كنتحصلوا على جوجات بهاد الشكل، بهاد الشكل. كناخدو الصابلي كندهنوه بحال هكا، ما نكتروش، نديروا ليه غير الكمية اللي غادي تلصق فيه العجينة واللي غادي يلصق فيه اللوز من بعد بحال هكا. ونجيبوا هاد la pâte chocolat اللي صايبنا نلصقوها بحال هكا على هاد الشكل. نفس الشيء القطعة الاخرى نلصقوها بحال هكا. نجيبو اللوز concassé وندوزو بحال هكا في هاد البلايص اللي بقاو عندنا خاويين على هاد الشكل. الحبة الاخرى حتى هي. بحال هكا نعمروها مزيان بحال هكا. نجيبو la pâte chocolat ال rose ونسرحوها بحال هكا. انا غنسرحها بكمية قليله باش نوريكم. ونجيبو هادي ديال هاد الورده الكبيرة ونقطعو ونجيبوها ونعاودو نحطوها هنا بهذا الشكل بحال هكا. ناخدو العجينة ديال السكر اللي بيضاء، نعاودو نديرو بهاد الصغيرة البيضاء ونحطو هنا بهذا الشكل. هنا كيبقى لكم حرية الاختيار بالنسبة للالوان ديال العجينة ديال الشكلاط، تقدروا تستعملوا البيضاء، تقدروا تستعملوا اي لون بغيتو. نديرو فيها هنا العقيق بحال هكا كيف كتشوفوا، كتجي على هذا الشكل زوينة منظمة ولذيذه. نكملوا كاع الكمية اللي بغينا ونتلاقاو. فمن بعد ما كملنا الكمية كاملة اللي عندنا كيف كتشوفوا استفناها، كتجي زوينة. كنقدمها لكم بالصحة والراحة، وجربوها راها ساهله وكتعطي كمية مزيانه ولذيذ بزاف. كنتمنى الى عجبكم هذا الفيديو تضغطوا على j'aime، بارطاجيوه مع الاصدقاء والعائلة، تابوناو في la chaîne ديالي باش يبقى ديما يوصلكم الجديد. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.